السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أينما كنتم أتمنى أن تكونوا في صحة جيدة. قبل كل شيء لا تنسوا الصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم سنتكلم عن المنتخب التونسي. هل سيلعب بالفريق الأول أو الفريق الثاني في البطولة كأس العرب القادمة إن شاء الله؟ شفت تعليقات البعض يتكلم ويقول بأن المنتخب التونسي سيلعب بالفريق الأول. هل تعرف أخي العزيز بأن المنتخب التونسي أكثر من 10 غيابات؟ يعني سيلعب بالفريق الثاني، سيكون غائب، غياب في الهجوم وغياب في الوسط وغياب في الدفاع. سيلعب يعني البطولة بالفريق الثاني. غياب الرباعي الدفاعي، غياب منتصر الطالبي وديلان برون وأيضا يان فاليري وعلي العابدي. علي العابدي ويان فاليري ومنتصر الطالبي وأيضا ديلان برون. في الوسط غياب إلياس السخيري وأيضا حنبع المجبري، أيضا غياب إلياس سعد والعاشوري، أيضا غياب العاشوري وأيضا غياب سيباستيان توناكتي، يعني غياب، وأيضا عيسى العيدوني. نتكلم عن فريق، يعني الفريق الأول تقريبا سيلعب بالفريق الثاني، لا نتكلم عصام الجبالي وأيضا عدة لاعبين غيابات ما غاديش يكونوا حاضرين مع الفريق الأول. يعني لذلك المنتخب التونسي سيكون بالفريق الثاني في المباريات القادمة، في البطولة القادمة، بطولة كأس العرب إن شاء الله. اللي يسأل المنتخب التونسي، قلت لكم غياب أكثر من 9 لاعبين، لأنني شفت بعض التعليقات. البعض يسأل واللي كاين اللي يقول لك بأن المنتخب التونسي سيلعب بالفريق الأول. لا، سيلعب بالفريق الثاني أيضا المنتخب التونسي أيضا سيلعب بالفريق الثاني. لأنني سمعت بعض التعليقات بأن يقولون بأن المنتخب التونسي هل سيلعب بالفريق الأول. راه كاينة القائمة اللي اختارها مدرب، اللي تمت اختيارات من المدرب سامي طرابلسي، يعني اختار القائمة اللي غادي تشارك في كأس العرب، يعني في البطولة القادمة إن شاء الله. فهناك يعني اللاعبين اللي غادي يشاركوا، فهناك 9 إلى 10 غيابات. شاهدنا مباراة البرازيل، المباراة الودية، كان موجود الرباعي الدفاعي غائب. أيضا في الوسط شفنا إلياس السخيري وأيضا حنبع المجبري غائب. إلياس سعد أيضا كان في المباراة غائب. فكان هناك غيابات، فما غاديش يكون، فهاد الأسماء، هاد اللاعبين ما غاديش يكونوا مع المنتخب الأول، مع المنتخب التونسي المشارك في كأس العرب في البطولة العربية. فهادشي اللي بغيت نقول، بأن أيضا المنتخب التونسي وأيضا القائمة اللي اختار سامي طرابلسي أيضا قادرة أن تذهب بعيدا وقادرة تنافس، لأن أيضا اللاعبين يقدمون مستويات قوية جدا مع الفرق ديالهم. ما كاينش فريق سهل. التوفيق للجميع إن شاء الله، إن شاء الله تكون بطولة جميلة وتكون بطولة رائعة، وإن شاء الله وأكيد ستكون إن شاء الله بطولة جميلة جدا.